لا यहाँ तो من الشيطان الرجيم خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. سلام ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. سلام ما شاء الله. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله العظيم وبحمده. ما شاء الله. الله يبارك. وكواعب أترابا وكواعب أترابا
وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك فيك ما شاء الله أحسنت يا عيد شعبان. وكأسا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. نعرة تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء
شاء الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا माशाअल्लाह। यहाँ तो समुद्री वालों की तरफ से पैसों की बरसात हो जानी चाहिए थी कारी ईदी शाबान के लिए। इनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए हमें सबको। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। माशाअल्लाह। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا हाज़ा अताउ रब्बिका या शेख, हाज़ा अताउ रब्बिका या शेख। माशा अल्लाह माशा अल्लाह। माशा अल्लाह। आमीन या रब। माशा अल्लाह। आमीन या रब। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. माशा अल्लाह। جزاء
حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. يا سلام يا سلام. ما شاء الله. عطاء من ربك غير مجدود عليك يا شيخ. ما شاء الله. يوم ما شاء الله. ما شاء الله. يوم يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن إنا أنذرناكم عذابا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إنا أنذرناكم عذابا قريبا أحسن الله إليك. ما شاء الله. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك
ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر नारे तकबीर صدق الله العظيم माशाअल्लाह उदुल्लाह लना या शेख ईदी शाबान उदु एक बार अल्लाह के नाम पे अपने जागने का सबूत दे नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर अजमत कुरान शान कुरान कारी ईदी शाबान कारी साले सुलेमान अल-आन अदऊ लितिलावतिल कुरान फजीलत शेख कारी साले सुलेमान अल्तमिदु फी हज़रत शेख अन युअत्तिरत कुलूबना बितिलावतिल कुरान बिमा तयस्सर मिनल कुरान फजीलत शेख कारी साले सुलेमान मिन जमहूरिया मिस्र आपके सामने तिलावत कलाम पाक के लिए मौजूद हैं फजीलत शेख कारी साले सुलेमान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة ما شاء الله أصحاب الجنة هم الفائزون
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم وزيد مبارك وزيد. ما شاء الله ما شاء الله. لا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أنزلنا هذا القرآن
शेख। وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله اللهم زد فزد الله يبارك فيك يا شيخ جميل ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة ما شاء الله.
هو الله الذي لا السلام المؤمن المهيمن العزيز هو الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو أحسنت يا شيخ جميل ما شاء الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات
شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
صدق الله माशाअल्लाह बारकल्लाहु फीक शेखना। ये थे शेख मोहम्मद मंसूर हसूना ऑफ मिस्र। واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون ما شاء الله ما شاء الله أنتم وآباؤكم الأقدمون يا سلام ما شاء الله قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون ما شاء الله ما شاء الله قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم
माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाह युबारिक फीक जय्यद जिद्दन माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर माशाअल्लाह فإنهم عدو لي إلا رب فإنهم عدو لي إلا رب العالمين माशाअल्लाह قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون قال माशाअल्लाह अहसनत या शेख माशाअल्लाह अहसनत या सालेह माशाअल्लाह अहसनत माशाअल्लाह الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाह युबारिक फीक माशाअल्लाह माशाअल्लाह حياكم الله حياكم الله حياك الله حياك الله
والذي يميتني ثم يحيين والذي يطمع أن يغفر لي خطيئتي والذي يطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. ما شاء الله ما شاء الله. رب هب لي حكما. ما شاء الله ما شاء الله. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. آمين يا رب آمين. ما شاء الله. رب هب لي حكما. آمين يا رب. ما شاء الله ما شاء الله. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. الله ما شاء الله. واجعل لي لسان صدق واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولا تخزني ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياكم الله حياكم الله شيخ رسول حياكم الله. ما شاء الله ما شاء الله. وأزلفت الجنة للمتقين. وأزلفت الجنة للمتقين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد ما شاء الله واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم माशाअल्लाह। ये थे कारी साले सुलेमान हफिज़हुल्लाह व रआ। और मैं दरख्वास्त करता हूँ फ़ज़ीलतुल शेख महमूद कमाल अन-नज्जार से अयतलुल कुरान व युअत्तिर सुदूरना व युनव्विर अज़हानना अश-शेख अल-क़ारी फ़ख्रुल क़ुर्रा अल-मुक़री फ़ज़ीलतुल शेख महमूद कमाल अन-नज्जार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها
إن ربي لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. ما شاء الله. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. ما شاء الله. الله أحسنت ما شاء الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه ما شاء الله. ونادى نوح ابنه وكان في معزل. يا بني اركب معنا. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. جميل ما شاء الله. يا بني اركب معنا. الله. يا بني اركب معنا. ما شاء الله ما شاء الله. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. جميل جميل ما شاء الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله يبارك فيك ما شاء الله. قال سآوي
يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل جميل جميل ما شاء الله. الله يبارك فيك ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم قال سآوي إلى
شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين وقيل أرض بلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود ما شاء الله. اللهم زد فريد ما شاء الله. وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح माशाअल्लाह। कुरान का एहतराम सबसे मुकद्दम रखें। कुरान पाक की तिलावत हो रही है तो वो सुनने पे ज़्यादा फोकस करें। बाकी सभी मेहमान आपके सामने हैं। कुरान की समात का जो अदब है इसका हुक्म अल्लाह का है। तो साहिब कुरान मालिक कुरान जो अल्लाह का हुक्म है वो सबसे मुकद्दम है। हम आज तशरीफ़ लाने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। मोहतरम कारी ईदी शाबान साहिब आपके सामने तशरीफ़ फरमा है। कारी सलाह सुलेमान साहिब अहलन व सहलन मरहबा, वेलकम जी आयानू, खुश आमदीद, नुरहिबुकुम मरहबा। माशाअल्लाह कारी खुर्शीद साहिब कोयटा से तशरीफ़ लाए कारी ईदी शाबान साहिब के साथ अहलन व सहलन मरहबा। तफज़्ज़ल हिना या शेख, फलिया तफज़्ज़ल मशकूर। ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين ونادى نوح ربه माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم अल्लाह युबारिक फीक, माशाअल्लाह। قال يا نوح إنه
فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. ما شاء الله. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ، أنت جميل ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله أنت جميل ما شاء الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله الله يبارك فيك